بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، متتبعي قناة هدى تكنيك، مرحبا وسهلا بكم إلى هذا الفيديو الجديد. كما نلاحظ الآن وجدت الفقاصة في هذا الوضع الذي يدل على أن أوكات اللي هو إيرور كات فيما يخص درجة الحرارة منخفضة. فقط هذا لأنني قمت بفتح الفقاصة. وتروى هذا يدل على أن حساس الرطوبة لا يشتغل، إما الحساس أو مصدر الرطوبة. سأقوم بتجربة لمعرفة ما إذا كان الفواحة تعمل أم لا. نلاحظ كما نلاحظ الآن، هذه هي الفواحة التي استخدمها في الفقاصة. هي تشتغل، يعني المشكل ليس في الفواحة أو مصدر الرطوبة. سنبحث عن المشكل أين يقع. إذن كما لاحظنا أن الفواحة تعمل بشكل جيد. سأقوم بتجربة ألا وهي إيقاف تشغيل الجهاز ثم تشغيله مرة أخرى. نقوم بإيقاف تشغيل الجهاز هكذا ثم نشغله مرة أخرى. نلاحظ ماذا نلاحظ؟ نلاحظ أنه يعطينا قيمة أخرى اللي هي ألسيس هو قيمة 0. لاحظوا معنا الفواحة تشتغل، الفواحة تشتغل عاديا ثم تنقطع. معناها المشكل هنا في الحساس. سنتوجه إلى الحساس ثم نعود. إذن هذا هو الحساس إخواني. قمت فقط بنزعه من مكانه. توجد وصلة خيوط هاتف ننزعها بطريقة سهلة. سأريكم كيف ننزع الغطاء. إذن هذا هو الغطاء إخواني. فقط طريقة النزع، نأتي بآلة حادة ثم نتبع الجوانب هكذا وننزع الغطاء. بعد نزع الغطاء سنجد الوصلة هنا في هذا المكان. لاحظوا معنا، لا أدري إن كانت واضحة أم لا. هكذا هنا في هذا المكان نقوم برفع الأسلوب في هذا الاتجاه ثم نزع الوصلة. هنا كنت قمت بهذا الشيء سابقا. ثم عندما تفحصت الجهاز وجدت بأن الحساس هو ديال لا سيلول، لا أدري ما اسمه، لا سيلول هذه هي التي أمامنا، وجدتها مملوءة جدا. ماذا قمت بوضع ديادورون. سأريكم الطريقة. هذا هو ديادورو. قمت بوضع ديادورو ومسح المنطقة جيدا بهذا الورق. سنحاول الآن تركيبها من جديد ونتأكد إن كان المشكل ما زال باقيا أم هنالك مشاكل أخرى. كما نلاحظ الآن إخواني أنه الحساس بدأ يشتغل، ودرجة الخطأ اللي هو ليرور يعطينا قيمة أخرى اللي هي أسيس. درجة الحرارة درجة الرطوبة عفوا تصل إلى 28. الفواحة كذلك بدأت تشتغل كما نلاحظ. الحمد لله أن المشكل لم يكن وعصا. أتمنى أن يكون هذا الفيديو نال إعجابكم ويحل مشاكل كثيرين منكم الذين يعانون منها. إلى لقاء آخر فيديو جديد. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وشكرا. السلام عليكم.